لكن انه انت هسه يعني اذا دخلت انتخابات عندك مليون شخص. ادخل انتخابات؟ لا والله هواي ناس يقولوا لي ادخل انتخابات. متاكده انه مليون شخص راح ينتخبك؟ 5 مليون راح ينتخبني. نوي. حتشوف. لا هذا انا وهذا انت. لا مو لهالدرجه، اكو ناس عندها ملايين زين متابعين. زين انا لحظه وصار لهم سنين. هسه بكيفك انت، بس انا بدي احكي عن روحي. انا بدي احكي عن جليله، انا ما علي بالناس اللي صار لهم سنين. لا مو هاي التجارب يعني تذكر. زين اوكي. يعني مثل ما جليله الان عندها تجربه، اكو ناس قبل كان عندهم نفس التجربه. كيفهم؟ انا هم وصلوا هذا الليفل. غير انا جليله وما احكي. مصره على هذا الموضوع؟ اي طبعا. اي لكن لا كل ثقه انه انا صدق اذا على قولتك دخلت انتخابات اتوقع راح افوز، يعني النسبه الكبرى الي والله.